Voyage. في كلمة حرية. جا في مخي بروسيسوس. قيس حتى كلمة في جوك بها صدق. Trajet. Discrimination. Expérience de vie. J'ai toujours été un migrant toute ma vie et j'appelle ça happy migration, c'est la migration heureuse. يعني يظهر لي تاريخ الإنسانية كل مبني على الإتر هيومان يمشي يكتشف يتعلم حاجات ويتعلم ويعلم. Déjà, donc, il faut être clair que nous sommes le résultat de migration. L'évolution n'aurait pas lieu sans migration, sans que les gens se rencontrent, ils font des bébés, ça se mélange, l'ADN se mélange. Et donc, ça, c'est du Darwin, la survie. Elle se fait mieux parce qu'on s'adapte à l'environnement. Donc, des gens qui se mélangent s'adaptent mieux. Ils vont s'adapter mieux à l'environnement qui est quand même pas toujours facile. Donc, on passe par des changements de climat, des changements de système politique, de changements, etc. Donc c'est toujours une survie. Donc nous sommes déjà le résultat de ce mélange et notre futur, notre avenir dépend entièrement de la migration. مش على خاطر كي قلت الظروف مش اقتصاديه كهو اما سيتان ستيل دو في فما عباد ما عادش تحس رواحها اللي هي تنجم تعيش في البلاد هذيا ولا في البلاصه هذه راه روحوا فما عباد اللي اترافير الانترنت ولا تعيش في بلدان اخرين تلموا يتفرجوا في الاخبار نتاعهم متصور داير هذاك انا نعرف برشا عباد تلموا يتفرجوا في الاخبار نتاع الطليان مثلا ولا يتبعوا الكره نتاعهم ولا حتى المدن نتاعهم يوليو عايشين بمخاخهم غاديك ما بدونيتهم لهنا. Ça a toujours faisait partie de l'humain. On a toujours été en transhumance. On a bougé avec nos troupeaux là où il y avait plus d'herbe à brouter. On a bougé là où il y avait plus d'eau. On avait bougé là où il y avait plus de possibilités, où il y a plus de beauté, etc. تنجم تكون مختلفة أخرى منها مثلا التطور الاجتماعي المادي l'intégration في ثقافات أخرى اللي تنجم تحسن من وضعيته. Donc le fait de quitter son pays ou كل شيء donc il y a un truc très deep soit les attentes نتاعو déjà radiques ou enfin le truc déjà le vécu نتاعو la réalité نتاعو assez perturbante je dirais. Et la migration c'est exactement ce que l'Arche Noé signifie, la survie. Je dois t'autoriser, même pas, moi je t'appelle ce droit, je dois t'autoriser et ça dépend ça de mon humeur ou de certains papiers ou un truc tu n'es pas éligible pour se déplacer في البلاصة هذيك alors que tu le vois en train de se déplacer librement. علاش ليميغراسيون نحسبوها وقت تكون من السود للنور معناها ولا من ثقافة أقل ديفلوبمون من ثقافة أخرى. علاش الاخرى ما تتحسبش ميغراسيون على هو ينجم يجي يشوف حاجات ينجم يجي يجرب حاجات من حقه باش يعمل شيء هذاك علاش المواطن الاخر ماهوش من حقه دونك لي ميغراسيون يظهر لي زاده فيها لي شونج تاع العالم الكل فيها انه هالفرونتير هذه راهي حاجه خلقها الانسان من اكثر الحاجات الراسيست معناها ساعات نحكيو على الراسيزم في برشا مظاهر في اللون في العقيده في برشا حاجات ما نحكيوش عليه في الثقافه. من جانب افلاطوني نجم نقول اللي كل واحد عنده الحق في الهجره وكل واحد عنده الحق في انه يشوف بلاد معينه ولا يزور بلاد معينه لكن نعرفوا اللي ليستوريك نوزا كريي سي فرونتيير. الهجره ابخي تو هو حلم هو هدف هو سعي وراء تحسين الذات. جو كومبرون لو سونتيمون تاع الانسان اللي يحب يهاجر دونك dans son milieu à lui il n'a pas trouvé je sais pas les repères نتاعو donc il le cherche في الهجره. شكون براغماتيك راهو فما بلدان اللي بلاش هاجره يبركوا يخي انجيلا ميركل من طيبة قلبها خذت مليون مواطن سوري وسوري من طيبة قلبها جيت حسبتها قالت انا حاجتي وهذوما النخبه هذوما الزبده طب ومهندسين حاجتي بيهم هاي مرحبا بيك ما كفيوهاش اليوم المانيا حاجتي ب 400,000 مهاجر في العام كانش تبرك كانش تولي بلاد شيخوخه تولي كيما السيري ذا ووكينج ديد يمشيو كي لي زومبي فما واقع فهمت حاجتي لكن السقف نتاع دخول الصعيد
L'internet c'est un outil primordial, faire un partage de culture, d'activités artistiques, d'échanges culturels, etc. Ça incite beaucoup de gens de dire mais pourquoi je reste là, ici où je suis? Il y a autre chose à découvrir. Donc ça nous mène en plus à une mobilité augmentée. On ne reste pas figé. اي ما سي ديجيتال وانه الانترنت ردتها ما فماش فرونتير خاطر الواقع ماهوش هكاكا يعني الواقع ما فماش فرونتير سا ديبون انت وين تعيش. كان تعيش مثلا في شمال افريقيا باش تحس من فرونتير على الاخر. دي فرونتير معناها هو قاعد كانه وسيله باش تتجاوز بها فرونتير اخرى. فهمت اللي هي الحدود الفعليه اللي مسكره معليش مسكره. جو ne vois pas vraiment اللي خاطر حاجه تحب ولا تكره معناها سوبرفيسيال فيرتوال. الناراتيف على الحرقه c'est un peu global, c'est un peu superficiel, tout dépend de sa situation. باهي كي نسمعوا كلمة مهاجر ولا هجرة اوتوماتيكمون فما كلمة وراها هي اشقف ولا فما صورة هي أكثر من كلمة هي اشقف. الغلطة ديجا أولا وأنه قررنا أنك باش تحرق باش تموت في البحر اللي هي ماهيش هذاك ريسك كيف أي ريسك تاخذه في الدنيا باش تعمل حاجة. بالنسبة لبرشا عباد سيتان بروجي الحرقة حلمة. هذه الصورة المتداولة. علاش هي متداولة؟ خاطر ما أي صورة في المخيلة الاجتماعية نتاع الشعوب ماهيش من عدم، ما جاتش من العدم. منين تجي من لا برودكسيون كولتوريل، الانتاج الثقافي. ممكن نقولوا الانتاج الثقافي معناها الصور اللي احنا طبعت في المخيله نتاعنا من الخبر، من البرامج اللي في التلفزه، من البرامج اللي على الانترنت ومن الافلام. تنجمش تقول له بكل بساطه ما تحرقش، راه فما مخاطر راك باش تموت. إلي ريزيليون تعدى بليبيا وتعدى بدوتر بيي اللي راه فيهم دي سوفرانس. يقول لك ابخي تو انا خسرت برشا حاجات et je dois suivre mon rêve en fait. يظهر لي ما يلزمش تحكي فيها بشكل مباشر هكايا ولا فهمت ولا بشكل فيه نوع من الوصايه معناها على خاطر كيما الوليد الصغير معناها كي تقول له ما تمسش هك الحاجه هذيك باش يمسها معناها فهمت. كي تقول له ما تحرقش ولا راك باش تموت في البحر بالعكس فما تولي فيها نوع من لافونتور، فيها نوع من الديفي، من التحدي، تولي الناس تحب تتعدى الحكايه هذيك وتمشي لبلاصه اخرى. Déjà comprendre c'est quoi les vraies problématiques, mettre l'accent sur la problématique. Et je pense qu'un point très positif actuellement من عمناول déjà il y avait مسلسل حاقة qui a mis l'accent sur les différentes parties prenantes. من الحكايه خاطر وقتها مش كان الطفل اللي حاق ولا الرايس ولا اللي عنده شقف، سي لي زوتوريتي، سي البو اللي تشوي، سي برشا حاجات. الام اللي مش عارفه ولدها في البحر ولا وين وكلهم يستناو في تليفون. دونك تو سا سي بيرسوناج qui ont été mis en avant. Il y a des campagnes qui émanent. Il y a حتى qui est devenu un sujet d'actualité sur les plateaux télé grâce à la créatrice, je dirais pas influenceuse, je dirais créatrice de contenu qui a peut-être montré un côté glamour de l'harqa avec un bon brushing et une bonne pose vernis et tout, et des conditions favorables, même quand elle a fait une prise de parole publique suite à sa vidéo. Donc voilà, là le contenu qu'elle continue à poster montre que voilà, la vie d'Alok وفي إيطاليا ولا في روما كما حاططها هي. دونك كلهم سي دي سوجي كون مي سور لا تابل كون اساي دو مونتري كون اساي دو كومبروندر. مش بسببها هي اما بسبب لي ريزو سوسيو، على خاطر هي من حقها يعني بلوز او موان من حقها اولا حتى واحد هي ما سميتش روحها لا مؤثره، ما سميتش روحها لصناعه محتوى. الطفله قالت روحها باللي الالغوريثم اللي موجودين في التيك توك في الانستغرام، قالت روحها معروفه عباد تتبع فيها على حاجات نجموا برشا يختلفوا فيها. بعد انه ولات عندها 100,000 واستغلت البلاتفورم هذيك باش هي خلينا نقولوا ورات الرحله كيفاش تعديت وحرقت. انا نتصور هي بيدها ماهيش كونسيونت بالامبليفيكاسيون تاع الحاجه اللي صارت. واكثر من هذا كان نجموا كان فما انديكاتور لازم نشوفوه، وانه فما كلمه هي قالتها كي قالت باش تحرق اللي باش تحل لايف باش تحكي على الحرقه نتاعها. الانستغرام شنو يعمل؟ ورا وانه الحرقه سهله برشا، في ظرف دو ستوري 30 سكوند الحرقه خلطت غاديكا. وهي دايور على قد ما حكيت وقالت لي راهو مش هكاك، راهي صعيبه، راهي تعديت برشا حاجات، اما العباد ما يهمهاش. العباد في ظرف 24 ساعه تزيدوا 100,000
للكونت نتاعها. كان فما انديكاتور راهي العباد زادت تحب تعرف الرحله نتاعها، تحب تعرف كيفاش تعدات، خلينا نقولوا لإيطاليا كيفاش وصلت، وفينالمون باللي رابور اللي يخرجوا حتى نحن شنو نعرفوا هذاك دور الانستغرام انه يظهر للناس اللي قاعده تكونسومي وانه حياه الاخرين هي حياه سهله على الاخر، انه انت الوحيد اللي ما تنجمش تعمل الحاجات هذيك وتخليك بلوز تتسائل. وعلى ذاك العباد نصور دخلت الكونت نتاعها وحبت تكتشف هي شنية عملت كيفاش عملت. يظهر لي في الاخر في معناها في اخر حلقه واحد باش يحط ساقه في شقف ولا في بالانس بيشق البحر، يظهر لي فما في بلاصه في مخه يقول لي نجم نغرق نجم نموت. فما الفرضيه هذه اش يقول هو هكا، واللي ماشي ويعمل في ستوريات فما ناس ناقص عقل، راهو فما ناس في بالهاش. هما لي فرونتيير هذوما خلقهم الانسان بطبيعه الحال واكثرهم دي فرونتيير بوليتيك. حكايه هذه الهجره الغير نظاميه اللي في الاخر تمثل راهو النبسيلون ديموغرافيا، معناها حاجه نجم نقولوا نيجليجابل ديموغرافيكمون. علاش عملنا منها غول؟ علاش الفزاعه هذه؟ علاش ديما مع كلمه الهجره الغير نظاميه ولا الهجره ليميغراسيون كلونديستين فما ليموسيون دو باز نتاع الخوف ونتاع الغضب. عليه على خاطر هذا ما هو الا وراه خلفيه مشروع او خطاب سياسي، والخطاب السياسي في بلدان الشمال ماهوش خطاب سياسي من العدم. فما دي ثينك تانك يخموا فيه، فما انتليجنسيا، فما دي زوفيسين يخموا في الخطاب هذا وفي الصوره هذيك وكيفاش يبنيوها. Ce serait fou d'arrêter la migration. Donc chaque politicien, surtout politicien populiste qui veut gagner des élections, qui dit on va arrêter la migration, et il est en train de dire on va commettre suicide. Un suicide collectif, parce que c'est ça que ça veut dire. Il faut le corriger, ce monsieur, souvent des messieurs qui disent cela. Il faut lui dire, mais la migration, ça c'est la seule chance pour notre humanité de devenir plus forte. Une migration gérée, une migration, je ne dirais pas contrôlée, une migration qui est sans un danger pour tous les côtés, ça c'est notre force. أول حاجة دور الدولة هي في إنها تحاول تلقى حلول بديلة للجان باش ما يخموش في الحرق، avec la sensibilisation, avec l'écoute, avec l'influence de médias. Généralement, la société civile هي تحاول تلقى des activités اللي ينجموا يسنسيبيليز معناها les jeunes pour باش ما يمشيوش يحرقوا. كان الدولة ولا الميديا ولا peu importe عنده سلطة معناها في البلاد يحاول يسمع les jeunes. Il crée des chances وفرص باش يحسن من وضعه. ça sera bien. احنا عندنا مشكله في الليتا وحتى في لي انستيتيوشن اللي يحشموا ساعات تلقاه بالحق. احنا on a toujours cette image كما همش يخدموا مش يعملوا كل في خدمتي ولا pour certaines missions que j'ai eu ساعات نسمع l'autre facette ولا l'autre version de l'histoire تلقاهم يخدموا عملوا كل مثلا في مشكله الحريقه فوالا اللي ساعات يبخن دي ريسك اللي تلقاه خاطر مش الكلها فما اللي يغلط يمشي يشد ليبيا ويدخل في دي في الحدود الاقليميه اللي ما عندوش الحق معناتها يضربوا بالكارتوش طول وبرشا حاجات تلقاهم خرجوا منعوا وما لو ديكلار با معناتها زاد الغول نتاعك مش كنا في الراديو ايقاف قارب ولا تسمعها على حدود صفاقس كان ينوي السفر خلصه. الدوله التونسيه اليوم ساعة خلينا نفضوها شنو حكاية الدولة، خاطر احنا ديما نغلطوا بين دولة وإدارة وحكومة. شنو هي الدولة؟ أركان الدولة. الدولة هما القوانين، التراب، المؤسسات والشعب، وركن من أركان الدولة. معناها احنا كوليكتيفمون ركن من أركان الدولة. معناها كي عندنا اليوم صغار وكبار رجال ونساء صغار يمشيو للمكتب ويلقاهم في شقف ويغرقوا، اش معناها؟ معناها فشلنا كوليكتيفمون. كنا فشلنا، مش حكومه واداره وحدها فشلت، كيفاش عندها برشا فاهمين؟ احنا فشلنا. احنا خاطر زادا عطاونا باش نصوتوا وفشلنا، ما عرفناش نختاروا. احنا نتعاركوا في حكايه فارغه، فهمت؟ ما ركزناش على المشاكل الصحيحه. ما خمناش الروح التونسيه عزيزه، فهمت؟ ما نخليوهاش تغرق هكا، ما نخليهاش تحرق.
هذا الواقع. On est très fiers quand on parle d'échange des scientifiques. Donc on va chercher des scientifiques d'un côté du monde, on va les embaucher dans une université à l'autre. Mais l'échange de savoir-faire, c'est aussi de savoir-faire simple des fois. C'est des façons de vivre ensemble, c'est les systèmes sociaux, c'est certaines valeurs qui doivent se mélanger et qui doivent s'augmenter, et qui doivent devenir en fait une logique, le narratif du futur. Et notre futur, notre avenir dépend entièrement de la migration. Humanité. Le refuge. تضحية. Empathie. Péril. بقاء كان غادي. On est tous humains, c'est basique, nous نتعاملوا بطريقة humaine مع العباد الكل.